بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء، يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء، يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء، يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء، يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء، يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء، يا مجيب دعوة الصالح في الناقة يوم عاشوراء، يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة، وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها، نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحمن يا الله يا رحمن. وأسألك بأسمائك الوضيئة الرضية المرضية الكبيرة الكثيرة يا الله، وأسألك بأسمائك العزيزة المنيعة يا الله، وأسألك بأسمائك الكاملة التامة يا الله، وأسألك بأسمائك المشهورة المشهودة لديك يا الله يا الله، وأسألك بأسمائك التي لا ينبغي لشيء أن يتمسى بها غيرك
يا الله وأسألك بأسمائك التي لا ترام ولا تزول. يا الله وأسألك بما تعلم أنه لك رضا من أسمائك. يا الله وأسألك بأسمائك التي سجد لها كل شيء دونك. يا الله وأسألك بأسمائك التي لا يعد لها علم ولا قدس ولا شرف ولا وقار. يا الله وأسألك من مسائلك بما عاهدت أوفى العهد أن تجيب سائلك بها. يا الله وأسألك بالمسألة التي أنت لها أهل. يا الله وأسألك بالمسألة التي تقول لسائلها وذاكرها سل ما شئت فقد وجبت لك الإجابة. يا الله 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 يا الله. وأسألك بجملة ما خلقت من المسائل التي لا يقوى بحملها شيء دونك. يا الله وأسألك من مسائلك بأعلاها علوا وأرفعها رفعة وأسناها ذكرا وأسطعها نورا وأسرعها نجاحا وأقرباها إجابة وأتمها تماما وأكملها كمالا وكل مسائلك عظيمة. يا الله وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي من تريد وبها تبدئ وتعيد. يا الله وأسألك بمسائلك العالية البنية المحجوبة من كل شيء دونك. يا الله يا عظيم يا عزيز يا كريم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد. يا الله يا رحمن يا رحيم أسألك بمنتهى أسمائك التي محلها في نفسك. يا الله وأسألك بأسمائك المخصوصة. يا الله وأسألك بأسمائك الجليلة الكريمة الحسنة. يا جليل يا جميل. يا الله وأسألك بما سميته به نفسك مما لم يسمك به أحد غيرك. يا الله وأسألك بما لا يرى من أسمائك. يا الله وأسألك من أسمائك ما لا يعلمه غيرك. يا الله وأسألك بما نسبت إليه نفسك مما تحبه. يا الله وأسألك بجملة مسائلك الكبرياء وبكل مسألة وجدتها حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم.
يا الله وأسألك بأسمائك الحسنى كلها يا الله وأسألك بكل اسم وجدته حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم الكبير الأكبر العلي الأعلى وهو اسمك الكامل الذي فضلته على جميع ما تسمي به نفسك يا الله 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 يا رحمن يا رحيم أدعوك وأسألك بحق هذه الأسماء وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها أحد غيرك يا الله وأسألك بما لا أعلم ولو علمته سألتك به وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأمينك على وحيك وأن تغفر لي جميع ذنوبي وتقضي لي جميع حوائجي وتبلغني أمالي وتسهل لي محابي وتيسر لي مرادي وتوصلني إلى بغيتي سريعا عاجلا وترزقني رزقا واسعا وتفرج عني همي وغمي وكربي يا أرحم الراحمين